تعد العلاقة بين الخليفة العباسي عبد الله المأمون وإمام الشيعة علي بن موسى الرضا واحدة من أكثر العلاقات جدلية في التاريخ الإسلامي، فالمأمون هو ابن العباسيين والرضا هو ابن العلويين، ولا يذكر التاريخ أي مودة بين العائلتين منذ انهارت دولة الأمويين وتصدى للخلافة بنو العباس، فطالما ثار العلويون على العباسيين وطالما قمع العباسيون العلويين وزجوا بهم في السجون، بيد أن المأمون سجل خرقا حقيقيا وتغييرا جوهريا في العلاقة مع أحفاد علي بن أبي طالب عليه السلام، حين قرب إليه علي الرضا ومنحه ولاية العهد ليكون خليفة للمسلمين من بعده، كما أن قبول الرضا بالمنصب جاء هو الآخر ليشكل خرقا في نظرة العلويين للعباسيين وتحولا إيجابيا للتقارب معهم، خلافا لتاريخ التنافر القديم بينهما. هنا سنذكر قصة الرجلين وفقا لما نقله الطبري في كتابه تاريخ الأمم والملوك، بدءا باستدعاء الرضا إلى خراسان ومرورا بتكليفه بولاية العهد، ومن ثم مصاهرته للمأمون وحتى وفاته في طوس ودفنه بجوار هارون الرشيد. يقول الطبري أن المأمون وجه في العام 200 للهجرة كل من رجاء بن أبي الضحاك وفرناس الخادمة إلى علي بن موسى بن جعفر بن محمد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب لاستصحابه مع محمد بن جعفر من المدينة المنورة إلى مرو حيث كان يقيم الخليفة المأمون. وفي السنة 201 للهجرة قرر المأمون أن يمنح علي الرضا ولاية العهد ليكون خليفة من بعده، ولقبه الرضا من آل محمد صلى الله عليه وسلم، وأمر جنده بطرح الثياب السوداء التي كانت شعار العباسيين وسمتهم، ولبس الثياب الخضر التي كانت شعار العلويين، وكتب بذلك إلى الآفاق. ويكشف الحسن بن سهل عن السبب الذي دفع المأمون لمنح ولاية العهد إلى الرضا، والحسن هذا هو أخو وزير المأمون الفضل بن سهل المعروف بذي الرئاستين، وكان حينها والي المأمون على كور الجبال والعراق وفارس والأهواز. يقول الحسن بن سهل هذا في رسالته إلى حليفه في بغداد عيسى بن محمد بن أبي خالد أن أمير المؤمنين المأمون قد جعل علي بن موسى الرضا وليا لعهده من بعده، وذلك لأنه نظر في بني العباس وبني علي بن أبي طالب فلم يجد أحدا هو أفضل ولا أورع ولا أعلم منه، وإنه سماه الرضا من آل محمد. ونقل الحسن في رسالته تلك توجيهات المأمون للقواد والجند وبني هاشم بالبيعة للرضا وليا للعهد ولبس الثياب الخضر بدلا عن السواد، لكن بني العباس أنكروا على المأمون قراره هذا لأنهم كانوا يرون في ذلك سلبا لحقهم في الخلافة وإدارة الدولة، فعمدوا في أول يوم من شهر محرم من سنة 202 للهجرة إلى جمع أهل بغداد، وكانت بغداد حينها تمر في حالة من الفوضى والاضطراب ولم تخضع كليا بعد للمأمون. يقول: جمعوا أهل بغداد على خلع المأمون ومبايعة إبراهيم بن المهدي خليفة للمسلمين، ولقبوه بالمبارك، وإبراهيم بن المهدي هو أخو هارون الرشيد وعم الخليفة المأمون، كما بايعوا إسحاق بن موسى بن المهدي وليا للعهد. ويقول الطبري أن أول من بايع لإبراهيم هو عبيد الله بن العباس، ثم منصور بن المهدي، ثم سائر بني هاشم، ثم القواد، ثم سائر الموالي، ومنهم صالح صاحب المصلى ونصير الوصيف، وكلهم غاضب على المأمون لأنه سعى في إخراج الخلافة من ولد العباس إلى ولد علي ولتركه لباس آبائه من السواد وارتداء الأخضر، بيد أن إبراهيم بن المهدي عاش في دوامة من الفوضى والصراعات والحروب الداخلية، فبغداد بعد سقوط الأمين لم يستقر لها حال، وعافت فيها الجيوش وتمرد فيها القادة على الولاة، حتى أن جيوش المأمون التي قتلت الأمين وأسقطت حكمه لم تكن قادرة على إحكام سيطرتها على المدينة بسبب الانشقاقات وكثرة الفتن في عاصمة دولة الخلافة
وفي المناطق المجاورة كالمدائن والكوفة والنهروان. وفوق كل ذلك فإن إبراهيم بن المهدي كان في حرب متواصلة مع والي المأمون على العراق الحسن بن سهل، وكل تلك الحروب في بغداد وحولها شكلت حاضنة لانتشار الفساق والشطار في عاصمة الخلافة، والذين قطعوا الطرق وسلبوا أموال الناس وبثوا الرعب في الشوارع. ولم يكن المأمون على علم بما يجري في بغداد، وكان وزيره الفضل بن سهل يخفي عنه جميع تلك الأمور. ولكن حين علم علي بن موسى الرضا بتلك الأحداث أخبر المأمون بما فيه الناس من الفتن والقتال، وكيف صار حال بغداد منذ مقتل أخيه الأمين، وبكل شيء كان الفضل يخفيه عنه من أخبار عاصمة الخلافة. وذكر له أن أهل بيته من بني العباس وبقية الناس قد نقموا عليه، وأنهم يقولون أن المأمون مسحور مجنون، وأنهم لما رأوا ذلك خلعوه وبايعوا لعمه إبراهيم بن المهدي بالخلافة. وهنا فوجئ المأمون وقال للرضا أن الوزير الفضل ألم يخبره بشيء من هذا، وإنه حدثه بأمر إبراهيم بن المهدي، لكنه لم يقل له أن الناس نصبوه خليفة، بل قال إنهم اختاروه أميرا على بغداد يدير أمرها. فقال له الرضا إن الوزير قد غشك وكذب عليك، وإن الحرب قائمة بين عمك إبراهيم بن المهدي من جهة وواليك على العراق الحسن بن سهل من جهة أخرى، وإن الناس ينقمون عليك وعلى وزيرك الفضل بن سهل، وواليك عليهم الحسن بن سهل، وعلي أنا لأنك جعلتني وليا للعهد. فقال المأمون ومن يعلم تلك الأخبار من قادتي؟ فرد الرضا يعلم بها يحيى بن معاذ وعبد العزيز بن عمران وعدد من وجوه أهل العسكر. فاستدعى المأمون القادة وسألهم، فرفضوا أن يجيبوه حتى يجعل لهم الأمان من غضب الوزير الفضل بن سهل، فأعطاهم الأمان مكتوبا، فأكدوا له كل ما أخبره به علي الرضا، وبينوا له أن أخ الوزير ويقصدون واليه على العراق الحسن بن سهل لا يملك السيطرة على المدن التي تولاها، وطلبوا منه الخروج بنفسه إلى بغداد قائلين إن بني هاشم والموالي والقواد والجند لو رأوا عزتك سكنوا إلى ذلك وبخعوا بالطاعة لك. وهنا قرر المأمون الرحيل إلى بغداد مستصحبا معه ولي عهده علي الرضا ووزيره الفضل بن سهل. وحين علم الوزير بما دار أخذ القادة الذين وشوا للمأمون فضرب بعضهم بالسياط وحبس بعضا ونتف لحى بعض، وهو الأمر الذي أثار حفيظة الكثير من حاشية المأمون، فتربصوا بالوزير وأقدم 4 منهم على قتله بمدينة سرخس، حيث دخلوا عليه الحمام وضربوه بالسيوف يوم الجمعة بليلتين خلتا من شعبان سنة 202 للهجرة، ومات عن 60 عاما. وغضب المأمون لمقتل وزيره الفضل رغم ما كان منه، وأمر بقتل عدد من المشتبه بهم، وأرسل رؤوسهم إلى أخو الوزير واليه الحسن بن سهل، ونصبه وزيرا له خلفا لأخيه الفضل. وكان أول مكان نزل فيه المأمون بعد رحيله من مرو برفقة ولي عهده الرضا هو مدينة سرخس، وهي مدينة بين مرو ونسابور، ثم غادرها لإكمال رحلته إلى العراق في يوم الفطر. ويقول الطبري أنه في ذات السنة التي توجه فيها المأمون إلى العراق زوج ابنته أم حبيب لولي عهده علي بن موسى الرضا، كما زوج ابنته الأخرى أم الفضل لمحمد بن علي بن موسى، أو ما يعرف لدى الشيعة بالإمام محمد الجواد. وهذا يعني أن المأمون كان قد قرب إليه علي الرضا ومحمد الجواد معا، وإنهما كانا برفقته في مرو وفي طريق عودته إلى العراق، وكل ذلك وفقا لكتاب الطبري. واستمرت رحلة المأمون وولي عهده حتى وصلوا إلى طوس، أو ما تعرف حاليا بمدينة مشهد الإيرانية، وهناك قرر المأمون أن يقيم أياما عند قبر أبيه هارون الرشيد. وفي تلك الأيام توفي علي بن موسى الرضا. ويقول الطبري أن سبب وفاته هو أن الرضا أكل عنبا فأكثر منه فمات فجأة، وذلك في آخر شهر صفر، فأمر المأمون بدفنه قرب قبر أبيه الرشيد
وصلى عليه هو بنفسه. وأبدى المأمون جزعا وحزنا شديدا على وفاة الرضا، حتى أنه كتب لوزيره الحسن بن سهل يعلمه فيها أن علي بن موسى بن جعفر مات، ويشرح له ما دخل عليه من الغم والمصيبة بموته. ولم يكشف الطبري في كتابه أي تفاصيل أخرى عن سبب الوفاة، بيد أن مؤرخي الشيعة يقولون أن علي الرضا مات مسموما، ولم يكن موته مصادفة، واتهموا المأمون نفسه بدس السم إليه. وواصل المأمون بعد أيام رحلته إلى بغداد، وهو على ما كان عليه من لبس الأخضر الذي أمر به عند تولية الرضا لولاية العهد، حتى دخل بغداد ل14 ليلة بقيت من صفر سنة 204 للهجرة. وكان عمه إبراهيم بن المهدي قد اختفى قبل وصوله بأشهر، وتحديدا في ليلة الأربعاء ل13 ليلة بقيت من ذي الحجة سنة 203 للهجرة، وذلك بعد أن أخفق بإخماد الفتن وخلعه معظم أهل بغداد. ويقول الطبري أن المأمون حتى دخوله بغداد كان متمسكا بلباس الأخضر، وإنه دخل بغداد ولباسه ولباس قواده وراياته باللون الأخضر. وبما أن الناس على دين ملوكهم فإنهم صاروا يدخلون على المأمون في قصره ببغداد بالثياب الخضر، ولبسها العامة من أهل بغداد وبنو هاشم، وكانوا يمزقون كل شيء يرونه أسودا على أي شخص. ومكثوا على ذلك 8 أيام، وقيل 27 يوما، حتى عاتبه في ذلك بنو هاشم وولد العباس خاصة، وقالوا له: يا أمير المؤمنين، كيف تترك لباس آبائك وأهل بيتك ودولتهم وتلبس الخضرة؟ كما كتب إليه في ذلك قواد الجيش في خراسان. وهنا قرر المأمون أن يعود للباس السواد، فجلس ذات يوم، وكان يوم السبت، إلى وزرائه وقواده وعليه ثوب أخضر، فدعا بثوب أسود فلبسه أمامهم، ثم دعا بخلعة سوداء فألبسها طاهر بن الحسين قائد جيوشه، ثم ألبس بقية قواده السواد. وبذلك انتهت آخر مؤشرات الاجتماع بين المأمون والرضا، وانقطع بعده حبل الود بين العباسيين والعلويين مجددا. ولا يخفى أن العلاقة بين المأمون والرضا كانت حافلة بالأحداث، واجتهد المؤرخون والرواة في نقلها، فمنهم من نقل صدقا، ومنهم من أضاف وحرف، ومنهم من أحجم وحجب، لكننا هنا لم ننقل إلا ما ورد في كتاب تاريخ الطبري، كونه مصدرا موثوقا لدى أغلب المؤرخين.